Donc باش نمشيو نتيليشارجيوه directement من ال site نتاعو. Donc Google يدل unity.com ال site هو، mais quand même نكتبو Unity 3D، c'est bon، OK، unity3d.com. و bien sûr download هنايا، télécharger. هو لازم حاجه، معناها حاجة باهيه عملها Unity، اللي هو معناها ال version gratuite اللي يعطيها تنجموا تخدموا بها، معناها تنجموا تبيعوا بها des jeux، ça dérange pas، contrairement ال version gratuite اللي يعطيها 3D Max ولا ال version حتى au prix étudiant اللي هي بالفلوس quand même نتاع 3D Max، اللي هي quand même ما عندكمش حق تخدم، عندك الحق تخدم بها باش تترينا بيه، اما باش تبيع بيه des projets les 3D Max ولا مايا ولا اللي هو. Bon، هنا Unity قال لك نجم تخدم بها tant que باش تعمل des jeux كان pour PC، c'est gratuit. هاك تنجم تيليشارجي ال version هذايا هيك، download Unity. En principe باش تصير فازا باش يقول لي قاعد يتيليشارجي théoriquement. Oui، هاي voilà، donc c'est bon، donc بدا يهبط 1 giga فيه، donc باش يقعد شوية وقت. Je vais arrêter. انا bon نقول لكم توا انا خاطر مهبط version gratuite 4.2 ولا 4.1، ما نعرفش انا هي، donc باش ننستالي هذيك. من انتم bien sûr اذا باش تهبطوه توا اول مرة باش تنستاليو 4.3، اللي هي حاجة جدوا فيها l'option تاع ال jeu 2D، وانا qui m'intéresse pas du tout. معناها تو تنجم تعمل des jeux en 2D، les jeux d'arcade ولا نعرفش عليهم، فهمت؟ Donc voilà، on va l'arrêter خاطر ça m'intéresse pas باش نهبطها ال version هذه، و mais انتم تكملوا تهبطوها، فهمت؟ Donc باش نمشي نستالي توا ال version اللي عندي انا اللي هي 4. شنيا اي 4.2، voilà، 4.22. باهي، اللي خاطر 4.2 tout court، معناها 4.20 خرجت كلها des bugs au point اللي فيسع فيسع ما خرجوا 4.21، بعد 4.2، بعد شهر ولا شهرين خرجوا 4.3. Donc انا باش نستالي هذا اليوم، principe امورها واضحه. Donc باش نعمل double clic عليه directement. Donc يجيني ال fenêtre هذايا، ولا انتم peut-être تجيكم اي fenêtre اخرى حسب يقولوا run ولا start ولا اللي هو. Donc c'est bon، هاك قاعد يريقل في اموره. Next، OK، I agree، تاك تاك تاك، كل شيء par défaut، ما نقش معاه بالكل ونخليه ينستالي. باهي، donc كملت l'installation، نقولوا finish. معناها تنجموا تحطوا تخليوها coché هذا باش يلانسي Unity دوما. Voilà، donc هذايا 4.3، voilà. Donc باهي، en principe نتوما خاطر انا désinstallيتو عاود لانسيتو، en principe باش يجيكم fenêtre باش يقول لك créer اللي فيها login، معناها باش تدخل فيها mot de passe يظل ولا شنو. Bien surtout خاطر اول مرة باش نساليو، donc عمروا ال formulaire و créer، معناها كيما باش تقد email، c'est le même principe، كانك باش تقد email جديد، فهمتوا؟ باهي، donc on va dire اللي توا Android، قلت Android، شو اسمه، Unity تحل. باش نعملوا projet جديد، نقولوا new project وباش نقولوا browse. انتم en principe كيف باش لانسيوها اول مرة باش يجيكم fenêtre كيف هذايا، فيها حتى شيء، فيها حتى option. Déjà عندي quelques projets، donc باش نقولوا browse هنايا، باش نقولوا وين باش نقدوا ال projet معناها. Donc قلت له create new project، browse، و برا في ال D هاي Unity game، نعملو ريبرتوار نسميو هذايا shooter هاي. Donc ندخلوا في الريبرتوار ونقولوا له select folder، ونقولوا ماني باش نمبورتي حتى شيء، déjà ما نستعملش هذوما. تنجموا انتم تكوشيوهم، يحط لك هو عنده des bibliothèques نتاع des programmes و des textures و شنو، ما انا عمري ما نستعملهم، je préfère نقد كل شيء نتاعي. OK، باهي، donc باقي كي تقدوا توا هذا تو projet جديد. اول حاجة باش نقد الريبرتوار نتاعي وكيفاش ننظم انا ال fenêtre نتاعي. باقي نجي هنا نحط 2 by 3، يعني هذا النظام هو اللي عجبني، mais تختاروا اللي تحبوا عليه، تنجموا تجربوها. تنجموا تعملوا هكاك حتى هذا peut-être، ولا default اللي هو يبدا هكا، باش يتحل لكم هكا هو en principe. توما ماش ريت ساعتكم، انا دورتي هذه باهية. Voilà، OK، donc باش نجي في ال assets. اول حاجة باش نعملها هو déjà pour comprendre راهو Unity c'est كيما تقول l'intermédiaire ما بين ال logiciel نتاع l'animation 3D وال programme، معناها هو اللي يخلي اللي الزوز هذوما يتخلطوا في بعضهم. معناها هنا تجي تقد ال programme نتاعك وت importer des objets en 3D فيهم des animations que tu contrôles بال programme اللي باش تقدو. يخليك تنجم ت programmer هو بال JavaScript. ولو هو juste une remarque، ال langage programmation JavaScript نتاع Unity ماهوش، ما عنده حتى علاقة بال Java، même pas يقرب له. C'est un langage script اللي هما سماوه Unity، جماعة Unity، JavaScript، juste الاسم عنده. و sinon فما C# اللي هو نتاع مايكروسوفت، اللي هو معناها هو اللي يقرب برشا لل Java، عندهم plein de points communs و un dérivé نتاع ال Visual C++. Donc انا je vous conseille vivement، mais c'est juste l'avis نتاعي، باش تخدموا بال C#. Voilà، هذاك اش حبيت نقول لكم. Donc باش نجي اول حاجة ال projet نتاعي جديد، donc باش نقولوا create، باش نعمل les répertoires de travail نتاعي. الاولاني باش نسميه par exemple levels، ولا تنجموا تسميه scenes. Levels معناها باش نحط فيه les niveaux نتاعي. الريبرتوار الثاني باش نسميه matériel، اللي باش نحط فيه les textures نتاعي، matériaux pluriel. Répertoire واحد اخر scripts، باقي pluriel. واحد اخر folder texture و OK. Bon، نجمو نزيدو من بعد prefabs. Bon، نجمو نحطوه سيرش، mais c'est pas sûr باش نستعملو في ال cours هذا prefabs. Sinon كان تفكرنا ريبرتوار اخر نزيد نخلطوه من بعد، c'est pas grave. Donc نجي في levels، ديما باش ن sauvegarder اول، save scene as، وندخل في levels ونسميه level 1. Level 1 اهو قد هوني به. Donc توا باش ن importer quelques objets اللي باش نخدم بهم، entre autres ال ground، القاع. باش نعمل انا زعما jeu نتاع personnage يمشي ويضرب. Déjà يجي نعملوه يمشي، هو déjà c'est déjà خطوة كبيره. Donc تو l'époque تو à la rigueur تو كي تغزو فما منها سنة يجي نحطو plane. Voilà، نقولوا هذا ال ground نتاعي، القاع. Et tout اول حاجة باش نعملها، voilà، باقي لازم ال centre نتاعكم وين تخدموا لازم يكون باقي 0 0 0. OK، كيما وين جي ال plan تاعي، معناها حتى كان جي ما حطيتوش في البقعة الصحيحه، تجيو هنايا تحط 0. Voilà، نجمو نكبروه هكا. L'y ça sert à rien خاطر هو هذا l'y comme plat، donc ça sert à rien باش يكبر هكا. باهي، déjà par défaut فما الكاميرا ريتوها هكا قاعدة تصور، فهمت؟ وهذا ال plan تاعنا. وباش نحطو un personnage، باش نزيد un personnage اللي هو باش نعملو un cube زاد، هو بيدو باش نحطو في ال 0 توا comme point de départ، وهذا في ال 0. من بعد on va le، دقيقة برك، نقربولو، اهو. Voilà، اجا نردوه من السطو اكثر. هو Unity يخدم بالمتر، donc on va le mettre، باش نعطيوه une hauteur نتاع personnage standard هاكا 1.8، معناها متر و80. Voilà، بال bouton الوسطاني نتاع ال souris، بال bouton الوسطاني نتاع ال souris اللي هو ال B هذيك، نجم نعمل les mouvements هذوما هنايا. هنا ما نجم نعمل حتى شيء خاطر الكاميرا هذه ال vue de caméra هنا. OK، وبال alt وال bouton gauche هذا، وانا نازل على ال alt ونحرك بال bouton gauche في ال souris تاعي، و alt bouton droit لل zoom. Voilà, latéral. OK. نجم par exemple كان عجبتني ال vue هذه خير، ولو تو مازلنا ما حطيناش ضوء، هاك علاش كل شيء هنايا terne، يعني كله gris. نجم اجا نحطو ساعة الضوء، donc نجيو هوني ال game object، create other و directional light. باهي، ترى نجم نحركو. هذا directional light يعمل لك lumière جاي من كل بقعه، مش كل بقعه، جاي كان جاي من الشمس، معناها ما عندهاش source، معناها source بعيدة على الاخر، source infinie. Voilà، نجم نحركو هكا. نجم نحكم هنا في les paramètres نتاعو، في l'intensité par exemple. Bon، هو ال Unity ال gratuit ما يعملش ombre. Donc voilà، تو هذا on va dire كانه ال personnage نتاعنا، on va dire اللي احنا قاعدين نخدموا مع جماعة اللي قدوا في ال modélisation نتاع les personnages، وباش ما نقعدوش voilà، هذايا تسويتشيو ما بين ال local وال global repère. تو باش تراو خير، اجا نعملو rotate هكا. تو كي نحطو في ال local، ريتو كيفاش ال repère نتاعو بيدو مايل معاه خاطر local، اما كي نحط له global هكا يمشي par rapport ال global، معناها باقي يقعد الفوق هكا. OK، donc باش نعمل contrôle Z، voilà، باش رجعته كما كان. باهي، donc عندنا ال personnage نتاعنا هذايا باش نحركوه، اما قبل باش نقولو create empty. هذايا on va dire كانوا un dummy object، معناها un objet ما فيه حتى شيء، juste un repère هاكا ريتو. OK، شنو باش نعمل؟ هو اللي هو هذا déjà، اجا نسميهم ال cube، باش نردو rename، باش نردو cube، باش نخلي cube اما character. Voilà، وال game object هذا اللي هو ال empty باش نردو main character. تشوف علاش سميتو هكا main character. به، وذا باش نبدلو اسمه rename ground، القاع، ال plan تاعي. Donc ال main character باش نوحلو في ال cube character هكا، نجيبو فوقو هكا. ريتو كيفاش نهزو؟ معناها نجي فوقو، نكليكي بال bouton gauche ونقعد نازل ونحرك ال souris وانا نازل ونسيبو. Donc ريتو وليت فما كيما ال flèche، كي نعمل هكاكا هاو ولا كانو l'esclave ال main character، معناها انا كي باش نحرك هذا ال main character تبع معاه. OK، باش نعمل contrôle Z. Voilà، donc mais علاش عملت هذا كله؟ باش هكا من بعد ال main character كي نجي هنا نحطو 0 0 وهذايا سنة 0 يجي في ال centre نتاع l'objet بالضبط. OK، على خاطر ال 0 0 نتاع ال main character يجي في ال 0، معناها في ال centre نتاع l'objet هذايا، خاطر هذايا واحد في ال cube character. Donc ال 0 نتاعو ولا ما عادش 0 absolu ولا 0 par rapport relatif par rapport l'objet هذايا، خاطر هذا واحد في هذا. Donc بعد ما قديتها نخرجو، ما عادش حاجتي بيه واحد. هذاك كله عملته باش هكا نجيبو في الوسط بالضبط. به، ونهبطو باش نحطو في ال base. طلعوا الطرف. به، نهبط شوي في القاع. كان ماكل برشا. به، donc تو ça va. ولا main character نهبطو طرف، هذا l'objet اللي ما فيه شيء، donc نهبطو طرف. به، OK، نسكيلي باش نعرضو شوية هاك. Voilà، OK، donc توا هذايا ال cube character، ال cube باش نوحلو. في ال main character باش يولي هو العكس معناها. توا حاصيلو ما قبل كل شيء باش زاد حاجة اخرى، une autre information. هذايا باش اذا باقي ي calculer ال centre نتاع les objets نتاعنا، باش نقولوا نحب par rapport ال pivot اللي هو هذوما. OK، voilà. وكي ن sélectionner هكا، ال pivot نتاعو ال cube في الوسط وال main character اللوتا، voilà. باهي، donc تو نحب نرد ال personnage نتاعي يتحرك هذايا، اما انا شنو؟ مانيش نحرك ال cube، باش نحرك هذا. donc باش نقد سكريبت وهنا نجي هكا نقول bouton droit، create و C# script، نسميوها move character، move character. OK، on double clique. باهي، donc تحل l'éditeur نتاع C#، و تو باش نبداو نخدمو. voilà، donc باش نجي به هكا باش تراو comment ça marche. احنا في الحقيقة on va définir une sorte de classe اللي باش نحطو فيها les instructions اللي باش يخلي هذايا l'objet هذا يتحرك هكا ويدور ويمشي من هذا هوني وكل. به، donc هنا في start نحطوا الحاجات اللي نحبوا on les exécute كان في وقت اللي ال programme هذا يت lança، اللي هو move character. ومن بعد في ال update اللي هذوما باقي il est mis à jour مادام ال programme يخدم، on va mettre les tâches الاخرين اللي نحبهم باقي s'exécutent. OK، donc باش نجي انا direct تو بالوقت هذا il va être plus clair. OK، باش نجي في ال update وباش نقول له transform، اللي هو ال transform فيه معناها tout ce qui تحريك l'objet، اللي هو rotation، déplacer، entre autres، و les autres options هذوما الكل. باهي، transform و translate translation، اسمع على جسمه، نحل parenthèse. OK، هو قاعد يسبق plus ou moins، ينجم يعاونني. تعرف ساعات كي ننسى، خاطر après tout programmation، il faut pas s'attendre واحد باش يحفظ les commandes الكل. وهنا يا ريت باش تراو يقول لي شنو نجم نحط، وعندي six options. هو حط لي نمر واحده، mais نجم بال flèche اللي تهبط لوطه نتاع ال clavier نختار l'option الثانية ولا الثالثة ولا الرابعة ولا je m'en fous، معناها يخليه يكتب اللي باش يكتب وانا باش نكتب وندبر راسي. به، معناها تو باش نحط له vector سنتري برك 3 forward. معناها هذايا vector 3، tout ce qui يتحط فيها tout ce qui معناها coordonnées x y z، que ce soit position ولا deux vecteurs. وكي تحط vector 3 point forward، معناها ال vecteur اللي باقي خارج من l'objet، اللي ماشي في l'axe par rapport l'axe z، ال vecteur forward. OK، معناها اللي هو تو كان انا م sélectionné l'objet هذا، تو كان نحرك ال z، merde، scale هذيك. donc voilà، contrôle Z. Donc وذا donc vector 3 forward fois، وال vector 3 forward هو c'est ce qu'on appelle normalized vector، معناه un vecteur اللي ال norme نتاعو، ال magnitude نتاعو، norme قداش ال valeur نتاعو égale 1، و les coordonnées نتاعو en principe 0 0 1. او علاش il désigne باقي l'axe هذايا. باهي، donc باش نقول له vector forward و fois ال vitesse de déplacement. Donc نقولوا نحبوا يse déplace 20 mètres par seconde et on va voir كان برشا ولا. Donc اجا نحطوا valeur اصغر شويه، اجا نحطوا 4 fois time. تو نفسر لكم هذه شنو تعمل. Delta time هكا به، معناها time delta time هو surtout ال delta time شدو هي معناها ال cycle نتاع ال frame هنايا في rendu قداش يقعد، معناها كان يقعد 0.3 seconde ولا 0.2. Donc تعملوا ال calcul نتاعكم هذايا باش تعطيكم اللي هي ce n'est autre que تحبوا يعمل 4 mètres par seconde. هذايا كي تحطوها هكاكا، كي تحطوا 20 معناها 20 mètres par seconde. باهي، donc هنايا حطيناه ال vecteur اللي هو باش يمشي بيه بال direction، وهذايا قداش ال vitesse نتاعو. هذا يعطيه direction وهذا قداش ال vitesse تاعو. ال vector 3 forward كما قلنا ما بال axe Z. توا كان ندورو انا توا ال main character هكا، تو كان نرجع باش نشوفوا ال répertoire، ال répertoire، ال repère نتاعي. هو اريد انا حاطط global، en principe global حقه وراني ال vecteur global اللي ما ي subit pas le fait اللي احنا دورنا هذا، حقه بقي معناها l'axe هذايا حقه بقي معناها هكا، وهذا حقه هكا، معناها يمي خد حد global. تو كي نحط local c'est normal، تو c'est bon، هذا صحيح. D'ailleurs vous allez remarquer باش نرجع global هكا، هذا حق يمكن un bug ولا حاجه نتاع Unity، خاطر en principe global ما حقوش يوريني، ما حقوش يتبدل ال repère هذا كي ندور l'objet نتاعي ال main character. Donc توا local c'est bon. باهي، donc هذايا ريت خد حط local. تو كان ندور هكا ريت باقي Z يمشي هكا، وذاك ال vector 3 forward يعطيني direction هذه باقي. باهي، نعمل contrôle Z باش نرجعو كيما كان، voilà. باهي، donc c'est bon، نسوفغارديو ونسكر ولا ن minimiser الحكايه هذيا. ريتو توا هو توا هذايا ال programme تاعي C# محطوط في ال répertoire script. اما كي نحط play هنا باش ن exécuter معناها ال programme تاعي، حتى شيء ما يصير، معناها باقي واحد l'objet ما يتحركش. علاش؟ خاطر je l'ai pas encore assigné script هذا l'objet هذا. Donc كيفاش نعمل؟ نسيليكسيونيه ونجيب هذايا je le glisse هوني ولا je glisse عليه هو ولا تجيبوه هنايا هكا. كي تجيبوه يولي une componente هوني موجوده، une composante محطوط هوني. Donc كي نحط play هكا هيتا مشى، ما انا محبوش هكا اللي باقي يمشي، تقول دار هكا. فهمنا ال vitesse نتاعو قداش وكل شيء. باهي، نحب انا كي ننزل على une touche في ال clavier وقتها هو يتحرك. باهي، نجي هنايا نقول له نزيد commande اخرى. كي نحرك هكا ريتو بال espaces الكبار بال tab، فما touche tab تاع clavier اللي فيها ال flèche، deux flèches ماشيين في sens inverse. باهي، OK، donc باش نجي نعمل if input get key، فما key down نشوفها هذايا، فما get key down نشوفها الفرق ما بيناتهم. هذايا get key كي نقعد نازل على مادامني نازل على ال touche باقي exécuter فيها، و get key down معناها لازمني كل مره ننزل ونسيب ونعاود ننزل ونسيب. Donc plus intéressant ال cas تاعي اذا باش نعمل jeu تولي get key. Bon, pour l'instant donc get key ونعطيه شنيا انا key ال commande معناها. Donc نحط له key code معناها باش نقول له انا touche في ال clavier. On va dire احنا on va dire بلي touche A و Z on va travailler. ولا ب les touches تاع les flèches تاع ال clavier. Donc نلوجوهم خاطر forward يظهر حدايا ولا لا. Up, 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 sûr, up arrow هاو هيتو. Donc up arrow انا نخير نكتب باقي نكتبهم malgré اللي هو il suffit نكليكي على هذا باش يحط لي هوني. Je préfère l'écrire باش نميموريزيهم, c'est une façon اللي هنا هكاك نعمل, j'ai décidé. به donc نسكروا ال parenthèse مرة أخرى خاطر حلينا deux parenthèses و l'accolade نحلوها ونجي هنايا ونسكر l'accolade نتاعي. ردوا بالكم, c'est facile باش تغلطوا في حكاية les accolades، تولي ما عادش تعرفوا انا هي l'accolade تاع الاخرى. هو شنو هي؟ كي نحط انا ال curseur قدام l'accolade هذه يقول لي راهو l'accolade هذايا تابع، اوكي، l'accolade هذه وهذايا تابع هذايا وهذايا تابع هذايا وهذه تبع هذايا. Voilà, super. ونعملو save ترى ونعملو play. هاكا ريتو كي ننزل على ال touche ونسيب، هاكا ريتو. باهي، bon، اجا نزيدو شوية في ال vitesse، 4 شوية ولا 8. Voilà. باهي، باش نرجع هنايا ال personnage، بالعكس نحب سنة نسيليكسيوني ال cube نتاعي هذايا هذايا plutôt باش نرجعو 1 وهذايا هو اللي باش نردو 1,5. Voilà، هكاك خير. باهي، نجم نجود فيه شوية هاك ولا خلي un، خلي un. دي هدرة فارغة، c'est bon، واحلين في حكي فارغة. باهي، donc توا نحبوا وزادك توا كي ننزل على ال flèche هذايا يولي زاد يمشي منه، وكي ننزل على les deux flèches en même temps يولي يمشي en diagonale. Donc اجا نكتبوا ال ligne ثانية. Donc باش نحط له if input get key، نحل ال parenthèse key code. ثبتوا في les majuscules، راهو c'est important باش تكتبوا بالضبط، مش كي تقول لا تي message majuscule minuscule كيف كيف، لا، il faut les respecter. Les minuscules يقعد minuscule و les majuscules يقعد majuscule. Down arrow دالين. اوكي، نحلو نسكرو ال parenthèse ونحلو l'accolade ونسكرو l'accolade. انا généralement كي نحل accolade هوني direct نجي ونسكرها ونمشي هكا ما ننساهاش، ومن بعد نكتب على روحي في الوسط باش نكتب. Donc هنا باش نقولو transform point translate ونحل parenthèse ونقولو vector 3 point on va dire left. لا، اوه نحل مش down. باهي، خلي down. باهي، مالا يولي دي down معناها باش عملت نتاع اللي يرجع بالتوالي marche arrière. Donc وهنا باش نقولو vector 3 باقي باش نخليها forward، اما باش نقولو خاطر comme sens opposé fois moins 1، نحطها entre parenthèses. اذا اللي فما vector 3 اللي هي backward يظهر لي، اما نرجع نشوفو كان لقيناه باش نقعدش نعمل multiplication زايده نتاع moins 1، معناها consommer temps de calcul ولو هي تافهه ما واحد يعطيها قيمه. Donc fois ال vitesse bien sûr كيف كيف fois 8 fois time fois delta time ونسكر parenthèse. Voilà. به ترى يجي نسوفغارديو. فما error، no definition for down arrow. امان، اي خاطر ريت، خاطر عملتها minuscule a. ريت؟ معناها قلت لك رد بالو. Sauvegarder، voilà، هاكا مشي. هذوما هذا l'éditeur اللي خرج لي les erreurs، donc il faut faire attention، الواحد يقراهم خاطر يعاون برشا. Donc نحطو play، voilà، donc هاكا يقدم ويوخر، يقدم ويوخر، وكان زوز en même temps يقعد sur place خاطر il s'annule. Mais توا on va juste نعمل copier coller باش ما نضيعش برشا وقت فيه. Voilà، اما بركة شنو هذا باش تتبدل، باش نسيليكسيونيها من هنايا هكا، نقولو point left، يظهر left arrow. و يولي ماش forward، هذا vector 3 يولي vector 3 left point. اوكي، ريتو left، ومن ناحية ال moins un خاطر نحبو يمشي left، و ترى نعملو save. Donc c'est bon، voilà، اوكي يمشي left. وزادا نجي هنايا نعمل copier coller، get key ولي right point right arrow، و ترى نشوف فما right ولا point. ما فما، donc فما في الحكاية ذي. ترى يجي نجيو هذي نصلحوها من توا، point back، اوكي، و du coup نحيو ال moins un et on aura économisé شوية temps de calcul. Voilà، ترى نشوف هكا sauvegarder، باقي سوفغارديو، وجيو هنايا هكا هكا و diagonale. ريت؟ كي ننزل على les deux touches en même temps، اللي يتقدم وعلى جنب يمشي en diagonale. Mais donc توا on va passer à une étape suivante. معملنا هذايا، on va essayer d'améliorer un peu la maniabilité نتاع ال box نتاعنا، خاطر توا معناها ما يدورش. نحبو انا باقي يتبع ال sens نتاع ال mouvement l'objet نتاعي هذايا. Donc شنو باش نعمل؟ باش les flèches نتاع ال clavier، سنة دقيقة برك. Donc les flèches نتاع ال clavier هذوما من left و right، هذوما زوز باش نردهم يدوروا ال personnage، ما عادش juste le déplace على les côtés نتاعو. Donc باش نجي هنايا down arrow، up arrow، left arrow، باش نردها هذايا ما عادش translate اما rotate. معناها هذايا باش نكتب هكا point rotate، اوكي. و bien sûr ما عادش كي نحطو rotate par rapport à quel axe لازمنا نعطيوها automatiquement. اجا نحيو هذايا كله، donc نعملو حل parenthèse، لازم نعطيه l'axe de rotation اللي باش يدور عليه. هنايا باش نقولو vector 3 point up، معناها l'axe de rotation اللي باش يدور عليه هو، دقيقة برك، هو هذايا الاخضر هذايا، معناها هو باش يدور هكا، باش نقولو سواء هكا ولا هكا. Donc هذاك ال up، ال vector 3 up، il est confondu مع ال y اللي طالع الفوق نتاع ال box نتاعنا. Donc vecteur up fois، et on va mettre هكا حاجة au hasard، une valeur au hasard، نحطو 8 زادا، ونسكرو ال parenthèse وال point virgule. ترى ونسوفغاردي bien sûr. هكا قاعد يدور، اما ياسر يدور trop rapide. سا نحطو 4 و اوكي، وهذايا كيف كيف rotation. سنة دقيقة برك، left، سنة هو supposé يدور على اليسار، est-ce que دار على اليسار؟ دور بالعكس قاعد. باهي، لازمني نردها négatif. هذايا وين fois moins 4، voilà. Donc توا كي ننزل على ال côté، ال flèche اللي تمشي على اليسار يدور على اليسار. ها هكا ريتو. Donc c'est bon. Donc هذا زاد تولي rotate، يجي نفسخها الكل، point rotate، حل parenthèse، vector 3 point up. زادا وتنجم تحطو ولا on aurait pu زادا هنايا au lieu que. باهي، خلينا نكملو دقيقة برك. Fois 4 هنا، fois 4 برك و et c'est bon. هنا on aurait pu mettre au lieu que up ونحطو point down هاكا، يعني ال vecteur اللي هبط لوطا ونحي ال moins نحيه. On aurait pu faire ça، فهمت؟ Donc voilà، c'est peut-être plus simple. Donc c'est bon. هاكا ريتو يقدم يدور هكا يقدم. OK، ريتو peut-être هكا خير كي يمشي. Hop، ريتو ونجم en même temps، hop hop. OK، donc c'est bon. Mais هذا كل intéressant، mais توا اجا نبدلو ال terrain نتاعنا. توا احنا حطينا un plan، اجا نمشيو par exemple 3D Max. Donc نجيو ل 3D Max ونعملو، خاطر نحب نبدل ال plan نتاعي، خاطر après tout توا انا pour faire حاجة réaliste، فماش في الدنيا حاجة هكا plate كيف هذه، حتى الكياس يبدا courbé شويه. Donc نحب نعمل terrain كلي accidenté وكل ونشوف comment ça se passe. Donc نرجع ل 3D Max، ناخذ un plan par exemple ون سنة هكا و ننزع ال F4 باش نجم نرى les edges نتاعي وكل. Donc نزيد شوية في les edges هكا. Je m'assure هنا، c'est important، باش ال unit setup اللي نخدم بها كما اسمها unit setup المترو metric، هنا mètre، voilà، c'est important. Donc شنو باش نعمل؟ Sauvegarder، save as، باش نمشي نسوفغاردي وين قاعد نقد في ال projet نتاعي اللي هو سنة نثبت شوف وين حطيت ال projet نتاعي. Donc نعمل open project، نثبت هاكا Unity shooter. باهي، donc نرجع لهوني، Unity وينو؟ Shooter. وهنا نجم نعمل ريبرتوار نسميه Max files ونسوفغاردي فيه هذيك ونسميه ground 01. به، وهذايا نعمل له noise par exemple. OK، هذيتو داخل بعضه برشا même. هاي باش نرد ال terrain تاعي هكاك accidenté على الاخر. Donc هذايا نكونفيرتيه ولا نكلونيه ساعة، نعمل له clone، copie، وال clone ونهيدي معناها ال clone ونجي لهذايا ونكونفيرتيه edit poly ونكسبورتيه. Donc export، export selected، باش اكسبورتي لي l'objet sélectionné، ونمشي وين حاطط ال projet نتاعي. Donc Unity game shooter، وندخل في ال assets ونمشي في مانيش عامل ريبرتوار، لازم نعمل répertoire models نحط فيه les fichiers FBX نتاعي ونسميه ground ونقول له save ونثبت هنا quelques. Bon، l'animation مش لازم، ما حشيش بها. حتى هو كي يجي يشوف هذوما déformations ما حشيش بها، ما خليهم يقلقوش. ال ترى advanced option، c'est bon. وهنايا c'est bon، plutôt unit هنايا هاكا نجم نحي هذايا ونحط له مترو. ونقول له زاد axis conversion، نقول له رد لي ال Z هذا باش يرده لي Y في Unity. Donc باش نقول له OK. Donc نجي في Unity، donc ندخل في models، ها هو، نجم نفسخ هذايا، supprimer، ونحطه هو في بلاصتو. سنة contrôle Z، نجم ساعة هذايا نردو un taille نتاعو وانا في models هنايا، ونقولو apply، وتو نجم نجيبو هنايا. تو باش يولي ال taille تاعو logique. باهي، quoique جاك شوية كبير par rapport ال personnage نتاعي، نجم نسكيليه كالعادة بال Alt وال bouton droit نتاع ال souris وال bouton gauche، هما اللي يخليو تعملوا les différentes manœuvres. جربوهم، لازم باقي نازلين على ال Alt وقت اللي تبدا تحركوا في ال souris بال bouton منزول نتاع ال gauche ولا droite. باهي، نجم سيليكسيوني هذايا و ال ground نتاعي ونصغروا شويه، 0.5 نردو. OK، حتى اكثر شويه، 0.25. Voilà. به ترى اجا نخدموا ال jeu، le soi-disant jeu. وزاد قبل كل شيء اجا نجيب الكاميرا باش نريقل بقعة الكاميرا. هاي هكا، نقولوا احنا الكاميرا نتاعي باش نحطها هكاك à peu près. Donc ريت ال vue هذي عجبتني، هذي ال vue هذي، نسيليكسيوني ال main camera نتاعي ونقول له game object align with view. يا اخي الكاميرا هذيا ولات عندها la même vue que هذي. OK، donc c'est bon. و même temps باش نوحل الكاميرا في ال main character باش كي يتحرك ال personnage باقي الكاميرا تبدا تبع فيه. تو pour l'instant باش نعمل هكاكا، من بعد on va lui ajouter un programme الكاميرا باش هكا اللي نسميوه smooth follow، اللي انا قادو اللي باش يرد ال animation نتاعها plus smooth. حسيل، donc نقولو play توا. Bon، دقيقة برك، عندي apparemment un problème في ال قال ما عندي حتى problème. استنى دقيقة برك، سيليكسيونيت l'objet باش نرجع les repères ونجي هنايا. الكاميرا جات في ال sens opposé. اجا نعاودو، الكاميرا قاعدة تصور في هنايا، ريتو هو ال personnage يقدم هكا والكاميرا تصور فيه قدام مش وراه. انا نحب الكاميرا تجي وراه، donc نجي منا ندور هكا ولا تدوروا الكاميرا ولا انا تحسب les façons الكل يخدموا. Donc نعملو هكا، donc نجي هنا game object ونسيليكسيوني ال main camera نتاعي، نقولو align with view. Donc ترى جربوا توا. Donc c'est bon. باهي، تو juste on a un problème اللي ريتو ال personnage نتاعي يفلوتي في الهواء، مش قاعد يتبع في l'objet نتاعي. معناها غزرك مش معناها خليه قاعد يهبط باقي فوق وكل. Bon، فما plusieurs méthodes pour faire est-ce que l'objet يقعد باقي يتبع ال surface نتاع l'objet ولا هي irrégulière هكا. انا je préfère فما بال dynamique مع نستعملو physique وكل، وفما وذاك تظهر لي تكونسومي quand même processeur، كونسومي même برشا. و je préfère، c'est juste mon point de vue، نستعملو une autre façon اللي هي شنو؟ نستعملو raycast. Raycast شنو هو؟ عبارة على un émetteur يبعث un rayon، وداك يمس un obstacle كيما القاع، نولي نعرف ال coordonnées نتاع ال point d'impact. معناها نقولوا احنا نقربوا شويه، نقولوا l'objet نتاعي يبدا هنا يفلوتي. اجا نعاودو نعملو play، هاكا توا في الهواء. هو شنو باش يعمل؟ باش نقولوا ابعث rayon يهبط اللوطه وكي مس ما يتراش bien sûr rayon، c'est un rayon fictif. كي مس في ال surface هذايا ناخذ ال coordonnées نتاع ال point هذا ونقول l'objet هذا يولي موجود في les coordonnées هذوما، ce qui fait اللي باقي وكم يعاودها برشا مرات، donc باقي l'objet نتاعي باش يبدا فوق ال surface نتاع ال ground هذا. Donc شو كيفاش نعملو؟ نجي ساعة لازمني نقد سكريبت جديد بال C#، create، voilà، نسميوه stick ground، نقص الان ولا ونكزيكوتيوه، double clic، مش نكزيكوتيوه، ما نحلو على l'éditeur. OK، به وهنا je dois déclarer des variables private، ما حاشيش باش يكونوا public. Donc private raycast الاولانية، raycast hit، c'est vrai، shit، raycast، OK، ونسميوه ray hit. هذه ال variable تاعي هي ray hit هي. OK، و point virgule. Pour l'instant شنو اخر؟ Pour l'instant كهو. تو كان تفكرت واحدة أخرى تو نجي نزيدها هنا. هنا باقي نحطوا les variables نتاعنا، les variables، فهمت؟ Private ولا public. Public ça veut dire on va avoir accès. اذا هذا في بقعة private نجم نردها public. وقتاش نردها public؟ وقت اللي نعرف روحي من باش نعيط لها من سكريبت اخر. Mais pour l'instant مانيش نعيط لها من سكريبت اخر، je suis pratiquement sûr، mais نجم نبدل من بعد، c'est pas grave. Private تو نخليها private. كتبها private c'est mieux، خاطر ça consomme اقل mémoire واقل ressources qui sont utilisées. به، donc نجي هنا في ال update نقول له var، variable locale، معناها كيف نحط var ray ولا plutôt var hit égal، c'est variable locale هذا، ça veut dire dès que نخرج من ال update elle disparaît. Donc نحطو physics c'est variable locale و booléenne، معناها تاخو يا true يا false على ال hit هذا. Donc physics ray cast، هذا الروتين اللي باش تخلينا نبعثو un rayon fictif. Donc نعطيوه ساعة اول حاجة l'origine، منين باش يمشي ال rayon. L'origine باش يكون ال position نتاع ال main character. مش انا je préfère l'éviter مع ال position نتاعو، خاطر هو كي تجي تشوفو presque يمس في سنة alt، presque يمس في القاع معناها نتاع ال ground. انا باش نقول له ال rayon يمشي من هوني، من حاجة شوية لفوق ويهبط اللوطه هكا، فهمت؟ خاطر كان يمشي من هوني ويهبط اللوطه ساعات ال point هذا يكون تحت ال ground تحته، خاطر كون نخدموا ب low poly معناها نجمو facilement هذا يلقى روحه تحته، du coup rayon يولي يمشي في الهواء، marche plus، فهمت؟ ما عادش فما intersection. Donc نطلعوا انا شوية pour être sûr اللي ال rayon باش يهبط باش يضرب على ال ground هذا. Donc كيفاش نعمل؟ نجي نقولوا raycast، je peux déclarer déjà هنا، نقولوا private، وكان من بعد private vector 3 ونقولوا له origin، ray origin خير، ray، ونحطو هكا O بال majuscule، origin، ونجيو la définit من الاول في start، نقولوا له ray origin égal new، باش نعمل instance جديدة vector 3 ونحل هكا. وهو déjà pour accéder لل position، انا déjà script هو stick to ground باش نوحلو في هنايا في هذايا، déjà كا وحل هكا، déjà عنده deux scripts، وباش نقول له stick to ground يطلع move up، يبدا هو الاولاني هكاك par acquis de conscience، stick to ground هذايا. باهي، donc باش نطلع ال position déjà ال normale نتاع ال main character، il suffit نكتب، باش نكتبها هنا وحدها، transform، juste تشوفوها، point position. OK، هذا نعرف بها ال position تاع ال main character تاعي. Donc شنو باش نقول له انا؟ هذايا ray origin اللي منين باش يمشي rayon، باش نقول له باش نكتب له ال x نتاعو ساعة من الاول. Donc نعملو transform باش ناخذ ال x نتاع ال main character، transform point، لا مش. مش ال classe، transform، ثبتوا، point position point x هاكا virgule transform point هي عاد point position point y، اما plus on va dire ولا بنعرف plus قداش، ما نقدرش نطلعوا الفوق. déjà هو نجم نحركو هذا هكا vue deux ونشوفوا قداش يطلع، معناها نغزل هوني، نعمل contrôle Z، ثبتوا في ال y هنا، ولا نجم نطلع ال cube اللي هو نجم نطلعو، ما يهمش، c'est juste باش نعرف تو هو 2.17، كي باش نطلعو par exemple شوية هكا قداش تولي؟ ولا 3، معناها on va dire plus 1 وكا هو il suffit يطلع طرف يكفي، معناها plus 1 باش يطلع شوية هكا هكا. Donc plus 1، 1 mètre virgule transform point، نثبتو كالعادة، transform point position point z، voilà. donc هذايا ونجي نكتبها هنا، donc point départ تاعي ray origin virgule، ما غلطنيش، c'est bon، c'est bon. ساعات هو السي ما يعملش les mises à jour، هاك علاش كي قبيلك كي حبينا نكتبوها، خاطر parce que كي بدينا نكتبو فيها حقه خرجها لنا comme suggestion، ما خرجهاش. ساعات هو نثبتو ما عندناش حتى erreur، ما عندنا حتى erreur، c'est bon. donc c'est bon. donc توا اجا نحيو هذوما ونقولوا له حلو ال parenthèse. او كريتو هنايا عندنا 12 façons de باش نكتبوها physique raycast، هو حطينا الاولانية اما c'est pas notre option تاعنا. ray، او كريتو ظهر، او كريتو ray ori، معناتها تتفاجعوش ساعات اذا ما ظهرش، ça veut dire ما عملش mise à jour تاعو ساعات. ثبتوا اللي ما عندكمش des erreurs تاعو. donc هذا ال point départ تاعنا virgule ال direction. توا donc نقولوا له transform point down donc باش نعطيو direction هنا، باش نفسخها هذايا، باش نكتب له vector 3 point down، voilà، معناها ال vecteur اللي ماشي en sens inverse نتاع ال vecteur تاع y. اذا نسيليكسيونيو هذا ال main character، هذايا ال vector 3 up والعكس نتاعو vector 3 down، نحبو rayon يمشي ويهبط لوطا. donc vector 3 down virgule، وتوا نحطو out ray height، okay، نعطيو ال variable raycast اللي باش هذايا اللي نكتبو فيها ray height تتحط هوني، هذا باش تاخو c'est هذا ال variable اللي باش تاخو les options نتاع ال physique raycast الكل. entre autres هو شنو يعطي؟ كي rayon يمشي ويضرب في القاعة ولا في اي objet اخر، يعطينا ساعة ال position نتاع l'impact وال coordonnées نتاع ال UV map نتاع l'objet اللي ضرب فيه وعشان في حاجة اخرى يعطينا، وكلهم باش يتحطوا نلقاوهم à travers ال variable هذايا. تو من بعد تشوفوا كيفاش نحطوا هذاك. donc ray height virgule و distance اللي باش يمشيها، on va dire on va lui mettre 5، 5 متر، معناها باش ما يمشيش ابعد. كي تعملوها distance كبيرة ساعات تتحط في الوقت، donc نحطوها 5، c'est variable float، معناها variable بال virgule تتحط، نجم 5.2 ولا 3 ولا 3.6، حاسيلو نسكرو و point virgule. هنا نقولوا له if، باش نعطي condition if height، معناها if true، عبارة كي تحطوا if height هكا برك، هذا variable booléen، عبارة كانكم عملتوا true، c'est la même chose. donc نحيوها. donc اذا فما impact ça veut dire اذا true ça veut dire فما impact. وهنا نحطوا له معناها كيفاش نعرفوا ال position. هو في الحقيقة من ال point d'impact، باش نرجع دقيقة برك، من ال point d'impact نتاع ال rayon اللي باش يخرج من هنا باش يهضر في القاع، ما حاجة كان بال Y هكا، هو معناها بال Y باش نعرفوا وين l'objet لازم يجي par rapport للقاع، معناها OK باش هكا يبدا فوق القاع. ال X وال Z ils vont être commandés كما تقول بال move، ب script هذا move character، اللي هو اللي باش يخلي ال personnage يحرك. OK، donc عندنا stick to ground و move character. stick to ground هو اللي باش يخلي ال Y نتاع ال main character باقي فوق ال surface، وال move character هو باش يخلي ال X وال Z يتبدلوا de façon باش هكا نجمو نحركوا ال personnage نتاعنا. و l'association نتاع الزوز باش تخلي un personnage يتحرك على une surface irrégulière. باهي، donc نرجع لهذايا، donc نقولوا transform point position نتاع ال main character position égale new voilà vector 3، نحل parenthèse، نقولوا transform point position، هذوك ما يتبدلوش، point X virgule، اللي باش يتبدل هو هذا، باش يجي ray head point point، هذا اللي فيه point هو ال point d'impact. هاكا ريت خديناه من ال variable اللي حطيناها في ray head هنايا. donc ray head point باش ناخدو منها كان Y هكا هو، ونعملو هكاكا ونقولو transform point position كالعادة، هذوك ما يتبدلوش، Z، ونسكروا الواحد. باهي، donc كتبنا هذايا، نسوفغارديوه. En même temps شنو لازمنا نعملو هنا؟ il faut faire attention، احنا قلنا ال rayon باش يهبط وباش يضرب على ال ground، sauf que y a un problème، ال box هذا عنده un collider و les raycast هو ال tâche نتاعو يضرب على les colliders، donc on doit les activer، خاطر sinon raycast وقت باش نبعثو rayon باش يوحل هنايا، خاطر مش نجم ياخذ في ال ground. on doit désactiver ال box collider نتاعنا ولا نحيوه كيف كيف، ولا اذا حاجتكم به، bien sûr نجم تكونوا حاجتكم به زاد. نقولوا باهي، شنو نعمل وقتها؟ وقتها هو هنايا raycast عندك une variable اخرانيه اللي هي ال layers، layer mask، هاتوا نشوفوها من بعد، comme quoi نجم نقولوا il ignore ال collider هذاك، يطفيه، فهمت؟ داير هذاك فيها على الفازة نخليه، on va le garder وميسالش، خليها تصير الغلطة توا. و on va باش نوريكم كيفاش معناها تعملوا ال layer mask، اللي هو خاطر il fait intervenir une commande موجودة في l'assembleur، معناها في langage machine تاع ال programmation، اللي هي ce qu'on appelle bit shift. حسيت on va le voir توا. توا pour l'instant استنى je me concentre وين وصلت. كيما قلنا on va provoquer l'erreur كيما قلنا، و donc هكا c'est bon، هذا امور واضحة هنايا، on a rien oublié. سوفغارديوه؟ ما سوفغارديناش. و به نجيو القاعة لازمها ground، خاطر جبتها من 3D Max، ما عندهاش collider ولا شنو. donc نجيو في ال physics وزيد mesh collider. mesh collider هو c'est un collider qui s'adapte على les objets اللي هكا هما compliqués داخلين بعضهم. OK، دير هكا، حط ال mesh ال plane 001 اللي هو هذايا القاع بتاعي. باهي، donc اجا نعملو play. ريتا سنة دقيقة برك، هنايا y a un problème، plusieurs problèmes، entre autres زاد ال fast rayon اللي بقي au même stade قاعد يهبط. لازمني هذايا ال ray origin تتبدل، هي ماهيش باقي au même position. ال position تاع هذايا transform position X منين يخرج ال rayon تاعي تتبدل selon ال position تاع ال main character، خاطر يتحرك. donc لازم تكون في ال update مش في ال start. donc اجا نحيوها، نعمل contrôle X ونحطوها في ال update، لازم elle est mise à jour déjà. به، اجا نقولوا تو عندنا problème نتاع هذا باش نحيوه. انا نحب نخلي حاشي بيه ال collider هذا، ما نحبش نحيه، من بعد on va l'utiliser pour je sais quoi، فهمت؟ Donc ce que je vais faire، باش نقول له هنا default، باش نقول له add layer. باش نجي هنا في ال layers نتاعي، باش نجي في ال 8. هنا déjà فما les 8 premiers من 0 ل 7 réservés ل Unity. هو c'est un، كما قلت، c'est un registre، معناها les layers ils sont définis على 32 bits، من 0 حتى ل 31. Les 8 premiers bits réservés فيهم les flags. Les flags معناها كل bit اليوم هذوما، اذا تحطوا 1 il active حاجه، واذا تحطوا 0 كل حاجه هذيك n'est pas activée. باش نجي في ال layer نتاعي وباش نعطيها اسم، باش نسميها ground. OK، donc هي numéro 8، il faut faire attention. Donc ثبتوا في ال numéro 8. Donc باش نجي هنايا في start هذا، bon، من الاول on va la définir. ساعة باش نجيو هوني باش on va définir private integer، خاصة variable integer، ونسميه layer mask point virgule. نجيو هنايا نقولوا له layer mask égal 1 و العكس. هذا ال commande تاع ال bit shift. 8 معناها شنو؟ باش نقولوا point virgule. هو هذا ça veut dire quoi؟ هذايا باش نقولوا له هي ça se résume à quoi؟ اجا نرجعوا. Donc هذا قلنا احنا c'est un، il est défini على 32 bits. هذوما c'est des flags الكلهم. Flag معناها كما قلت لكم كل bit اللي هما هذوما ils activent ولا ils désactivent حاجات. Donc قلنا له احنا bit shift 8، اش معناها؟ معناها كما قلت تو هو ال valeur نتاع الواحد نتاعنا على 32 bits فيه 1 1 1 0 1 0 0 و 0، وهنا نحبوا يولي 1. كيفاش نقولوا له؟ باش نقولوا له اخو، اجا نكتبوها مسيرش، on va écrire. ما نعرفش قداش من عندي، ما عنديش Notepad+. Bon، c'est pas grave، on va la faire على 8 bits باش تبدا اسهل. ومن بعد توما خاطر la même chose على 32 bits كيما هنايا. Donc 3، voilà. هو on va lui dire déjà باش ياخو هذايا، عندنا احسبوا هذايا 32 bits، هو توا 8 سنة تقول لك 0 1 2 3 4 5 6 7، c'est bon. نخدم نبدا من 0، donc فما 8. باهي، bit shift قلنا له 8، معناها ال un هذا نحبوا نحطوه في ال position الاخرانيه. هذاك معناها on va le décaler. هذاش معناها ال bit shift. On va dire، استنى، ونقولوا احنا هذايا فيه 8 bits برك، فيها كلي 0 1 0 1 1 0 0. باهي، donc شنو نعملو؟ نجيو احنا هذايا ال valeur هذه ال un نجيبوه هنايا كيما انا حطيته، donc يولي هوني 1 وهذا يولي 0، وبعد نعملو l'addition binaire ما بيناتهم هذوما زوز، ce qui donne 1 0 1 0 1 1 0 0. معناها هذه ال valeur ولات هكا. OK، donc هذا ايش معناها ال bit shift؟ معناها تاخذوا un bit و vous le décalez، ومن بعد تعملوا له l'addition مع هذايا. Sauf que هنا صارت الحكايه en 32 bits، معناها en 32 1 0 هنا. Voilà. Bon، نهار اخر bientôt ان شاء الله باش نعمل cours على l'assembleur، vous allez comprendre خير l'addition binaire وال bit shift وكل شيء. حتى كان ما فهمتوش، c'est bon، هكا فهمتوا ال principe. معناها ça se résume، معناها تاخذوا هذاك ال numéro نتاعو 8، تجيو تقيدوه هنا layer mask integer bien sûr نتاعك وتعملوا هكا. OK، وهنا تولي virgule layer. شنو ما يحب يقول هذايا؟ Ça veut dire ال rayon نتاعي ما هو باش يستعرف كان tout ce qui appartient لل layer mask هذايا. وكيفاش نردوه القاعة نتاعنا elle appartient القاع هذايا؟ نجي هنا في default، بعد اللي سميتو ça y est ground هاو موجود. OK، نزيدو. Donc ال rayon نتاعي باش يبدا هابط، ما يهموش شنو باش يعرضو، donc موش déclaré هوني ground. هذا ground، donc باش يضرب فيه direct. ترى نسوفغارديوها هنا هنا save ونثبتو هنا. C'est bon، هاكا sauvegarder ال fichier نتاعنا ونعملو play. هاكا هبط هوني، j'espère تو باش يخدم. هاكا ولا يهبط، هاكا هبط جملة، هاكا طلع، فهمت؟ Donc يتبع في voilà. خاطر توا il faut معناها تو ما عادش فما كلي jeu كلي كل شيء plat، يا حسرة على Wolfenstein ولا. توا il va falloir معناها pousser ال détail وكل شيء. Donc voilà، هاكا ريت. و admettons هذيك حاجه باهيه، admettons نزيدو من par exemple game object create other ونزيدو par exemple sphère، هاي ال sphère نتاعي، where is it؟ ونكبروها 10 10. هاكا déjà فيها collider هي. باقي les objets اللي تقدوا من عند Unity كلهم فيهم des colliders déjà intégrés فيهم، ce qui est bien خاطر c'est des formes géométriques assez bien définies. Donc نقولوا انا هكاك حطيتها ونزيد اي على الفازه نعملوا لها نعملوا contrôle D، معناها عملت تعملوا contrôle D، تعملوا clone على ال objet بيدو. نقولوا هكا OK، ونجيو لهذايا نحطوها في ال ground وهذا زادا في ال ground. ترى اجا نحطو play نتاعنا، donc يمشي، c'est bon. ترى اجا نرجعو هكا، ريتو طلعت فوقهم. Oups، ça attendez، خد bon، rayon ما كانش سنة. Donc ce que je vais faire، ريت هنايا ça هنا c'est bon، خاطر ال rayon نتاعي جي فوق ال sphère فوقها، اما malheureusement دخل في ال sphère هذايا، هاك علاش ما صعرفش بها ال sphère هذيك. Donc شنو باش نعمل؟ نجم نجي ونعلي اكثر في هذايا، وينو؟ هنايا في ال plus 1 نجم نردها plus ترى ردوها 10. OK، وهذا bien sûr لازمني نكبر في ال distance نتاع قداش يمشي rayon، نردوها 15 باش يخلط القاع. ترى هاكا ريتو توا ولا يستعرف، paf bon bon، ونهبطو وهاكا ريتو، هاكا ريتو hop. Donc c'est bon، معناها vraiment c'est bon. Voilà، donc l'étape الاولى ça va pour l'instant. هاك حطينا ground، هاك علاش و simple، un simple script حكيتو فيها. Donc script نرجعو لل main character. Donc ريتو عندنا les deux scripts نتاعنا، يبدا ب stick to ground و move character. تساوش معناها باش تحركوا كيفاش باش طلعت stick to ground من هوني الفوق، جيت هوني قلت له move up، mais sinon تنجم تعمل move down اذا تحبوا تهبطوه، c'est juste.